السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل في احسن الاحوال. كما عودتكم ديما نجيب لكم جديد في العروض العقارية. اليوم راني في مدينة سطيف مباشرة من المركز التجاري الرايس. رايحين نشوفوا مع بعض شقه في ترقيه عقارية مقابله المركز، مقابله الرايس. هذا الشقة جاية في حي 45 مسكن ترقوي، تعاونية العقارية المرجان، اسمها تعاونية العقارية المرجان، حي الهضاب، ولاية من نوع F4، من نوع F4، جاية في الطابق الرابع. المساحة الإجمالية تاعها فيها 115.30 متر مربع، عقد رسمي ودفتر عقاري. شقة يعني ما شاء الله كبيرة وواسعة، كي تشوفوها تبان طابق تاع منزل ولا طابق تاع فيلا. دوك تشوفوا بعينك. اول حاجة كيما شفتوا معايا الدروج تاعها، الدروج تاعهم هي في الطابق الرابع ما قبل الاخير، وانما الدروج تاعها مش هذوك الواعرين ولا اللي جايين طالعين بزاف. شفتوا كي نعت لكم الدروج تبان كلي هكذا دار، تبان طالع للطابق الاول ولا ثاني تاع منزل. هنا كيما راكم تشوفوا راني نعت لكم في التفصيل تاعها كيفاش جاي، كيفاش جاية الشقة هذه. هنا كيما راني واقفة هكذا، هنا المدخل نلقاو الغرف متوال بعضهم، ها المدخل زوج غرف توال بعضهم. هنا عندنا صالة الاستقبال ومطبخ، شغل ال hall جاي carré، جاي مربع. دوك نحاول اني ندور باش تفهموا التفصيله تاعها مليح مليح كيفاش جاي. نبدا لكم بالغرف ونروحوا صالة الاستقبال والمطبخ والمرافق الباقيين. اول حاجة هذه اول غرفة. شوفوا هذه الشقة قلت لكم عندها واجهتين، الطريق الكبيرة منين المركز التجاري الرايس، وعندها واجهه، الواجهة الثانية دوك نشوفوها ثاني. هذه الواجهة الاولى، شوفوا لي على البولفار الكبير، الطريق الكبيرة تاع الرايس. promotion هذه الترقية العقارية هذه مساميه الرايس قد قد، مساميه المركز التجاري الرايس. هذه بالنسبة اول غرفة، هي عندها ثلاث غرف، صالة استقبال، مطبخ و les sanitaires. الغرفة هذه أول غرفة فيها بالكون، الغرفة الأولى فيها بالكون. شوفوا بلاصة المكيف في ال hall، ال hall دايرينو faïence كامل بالتور. هنا عندنا الغرفة الثانية فيها بلاكار، فيها بلاكارات. الغرف كبار يعني ما شاء الله، شفتوا حاطين سرير، حاطين الخزائن، والمساحة باقية كبيرة. هذه الغرفة الثانية. شوفوا لي رانا على الطريق الكبيرة، الطريق الكبيرة تاع الرايس، منين هذوك اللي يبيعوا المشاوي، منين المحلات. شوفوا بلا ما نهضر لكم على الموقع، بلا ما نحكيو على الموقع تاعها، موقع تاعها استراتيجي ممتاز، موقع تاعها هايل، اي حاجة تحتاجوها توالكم، كلش قريب ليك. يعني هاد البلاصة جد جد رائعة، بلاصة مليحة بزاف. يعني اللي يشري الشقة هذه راح يشري البلاصة، ما تحتاج والو. يعني كي نقول لكم الرايس خلاص تعرفوا كامل بالتقريب المكان وين جاي. voilà هذيك الغرفة الثانية. دوكا نشوفوا صالة الاستقبال. شوفوا كيفاش راني نحاول ندور هكذا باش تفهموا التفصيل تاع الشقة. صالة استقبال والغرفة الأخيرة هاي لكم، دوك نرجعوا ليها. شوفوا لي صالة الاستقبال ثاني كبيرة واسعة ما شاء الله. المساحة في الوثائق كما قلت لكم راهي 115، بصح في ال réel تكون أكثر وأكثر، أكثر من الواقع، مساحتها كبيرة. شوفوا الله يبارك، هنا كاين تاقة، كاين بالكون. voilà كيما راكم تشوفوا la peinture جديدة، دار نظيفة، تحبوا تسكنوا تقدروا تسكنوا مباشرة ما شاء الله. مساحة كبيرة، دار نظيفة، هي الارضية carrelage، carrelage تاعها نظيف، اللي حب ما يعاودوش ما يعاودوش. تدفئه مركزية ما فيهاش، وانما جات في الطابق الرابع، جات منشرحه، جات منشرحه وضاويه، وفيها التهويه بزاف، يعني النوافذ بزاف والبالكوات بزاف، شغل الهواء يدخل من كل مكان. هذه الواجهة الثانية، الواجهة الثانية هاي هنا مباشرة طلكم على المركز. بكل صراحة يعني شوفوا لي المكان. بكل صراحه اعطوني رايكم. شوفوا الله يبارك البلاصة تاعها واش مليح، ما نكذبش عليكم، عجبني المكان بزاف. حتى الشقة يعني ما عندكم ما تقولوا فيها، راهي مساحة الله يبارك، خاصة اللي يحوسوا على الشقق يكونوا كبار في المساحه، واللي راهم بزاف موصينا على سطيف، بزاف يقولوا لنا جيبوا لنا الشقق في سطيف. كاين ما يعيطولناش حاطين بلي حنا نخدموا العلمه برك. لا لا، حنا نخدموا العلمه بالتقريب الولاية كامله. وشنو بشروط. هذه اخر غرفه، الغرفة الثالثه. الغرف كبار يعني واسعين ما شاء الله. هذه هنا ثاني فيها تاقة، نفس الشيء، نفس الواجهة، الواجهة الثانية. voilà، دوكا نزيدو نروحو نشوفو المطبخ ونشوفو les sanitaires. خليتكم تشوفوا بعقلكم، حتى الفيديو صورته شوية على مهل باش تشوفوا كامل التفاصيل، يعني تشوفوا الشقة بالتفصيل الدقيق. خليتكم تشوفوا براحتكم، تعرفوا التفصيلات تاعها، الدخلة، تشوفوا كامل التفاصيل. ودوكا نجيو للمطبخ. مطبخ مجهز كبير، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوفوا دوكا نهضروا على السومه. بالنسبة للسومه ساموهم فيها الشقة هذه، عندهم شوية مده ساموهم، عطاوهم 1,6 مليار، وهو دوكا صاحب الشقة طالب فيها 1,850 مليون، 18.5، 1,850 مليار، 18.5. قلت لكم عقد رسمي ودفتر عقاري، كل شيء لها مريقل. والمكان بلا ما نهضروا. هذا المطبخ فيه les spots في ال plafond، spot light، مجهز بالكامل كما راكم تشوفوا، واسع كبير، وثاني فيه لوجيا، فيه ثاني لوجيا. voilà، يعني شقة ما شاء الله. هذه هي الشقة تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم. اللي راهي intéressé باش يشريها، اللي راهي عجباتو ولا اللي راهو intéressé باش يشريها، ولا اللي عندكم un سؤال ولا استفسار، مرحبا بكم. ها هو رقم الهاتف خليه لكم في اسفل الشاشة. وثاني مرحبا بكم عندنا في المكتب تاعنا. احنا المكتب تاعنا راهو في العلمة، في المركز التجاري تيجر، احنا مقابلين وكالة أوريدو قد قد، في شارع أول نوفمبر 54، على الطريق الكبيرات والمسجد الأمير. الموقع تاعنا يعني آخر واحد كي يجي كلهم مكتب زهير العقارات، طبعا راح يوصلوكم مباشرة للمكتب. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم بزاف بزاف. سلام.